والسلام هو النبي كلا صلى الله تعالى عليه وسلم المجمعات كما لا بكم الكلا ما بافلا النبي الهدى بحر الندى سار مليدا مبينهم بالسيف جاب الهدى وظنوا بذلك انه ترك السدى اتى ورورا اسرى دلاله وردا فاخذه النور يدل ويبلغ عليك يا رسول الله والسلام عليك يا رسول الله والنبي كلا صلى الله تعالى عليه وسلم الوجمات كما لا بافلا يجيم كلا ورتله يسنت يا ورن يجيم كلا ورتله يبرد يا دوين يجيم كلا ورتله أما فلا نبي عظيم القدر بحكيم مرسل يحل به مسكانا طفلا وينال فلله منه